في كثير دراسات تربط بين ضعف السمع وضعف الذاكرة، والسبب الرئيسي في عدم قدرة الدماغ على تمييز الأصوات بوضوح، وبالتالي بذل جهد مضاعف لتحليلها وفهمها. وهذا الضغط المتواصل مع مرور الوقت بيأثر على التركيز وبزيد من التشتت والنسيان، حتى الإصابة بضعف الذاكرة. وكل هاي الأعراض ممكن تتجنبها إذا بدأنا باستخدام السماعات الطبية في الوقت المبكر.